عليكم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نبداو الخدمه في الموديول ديال ليزون شيميك، موديول اس ام بي سي اس 2 اللي فيه بزاف ديال لي بارتي. واول بارتي غادي نبداو بها هي لو موديل دو لويس. تيقول لك في شي اكزامبل ديتيرميني لي لو موديل دو لويس ديال شي موليكول او لا نوتاسيون دو لويس. دونك اختاريت بزاف ديال لي زيكزامبل كل كا غير الاخر باش نقدروا ندرسوا كل كا ونفهموا شنو لي موديفيكاسيون اللي كيديروا، شنو الحوايج اللي خاص يديروا باش نوصلوا لهذا الموديل دو لويس. دونك اول موليكول قررت نخدم عليها هي H2O. كما قلت لكم كاينين دي زيتاب باش نقدروا نوصلوا لهذا الموديل دو لويس. دونك ليطاب الاولى هي كتفكك ليا هاد الموليكول هذه، كتشوف شحال من اطوم فيها. كما كتشوفوا هنايا عندنا لاطوم الاولى، لاطوم الثانيه، لاطوم الثالثه. عندي 3 زاتوم اللي هما الهيدروجين الاول، الهيدروجين الثاني والاكسجين. هذه هي ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه كنكتب لو نيميرو اتوميك او العدد الذري ديال كل اتوم، لي زاتوم اللي مشكلين ليا ديك لا موليكول. دونك الهيدروجين الاول كما كتعرفوا عنده واحد، الهيدروجين الثاني عنده واحد، الوغ الاكسجين عنده 8. ثالث ايطاب كنكتب لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال كل اتوم. دونك الاول عندي NS1، الثاني الهيدروجين الثاني نفس الشيء NS1. بالنسبه لهذا عندي NS2 2S2 2P4 4 6 8. رابع ايطاب كنديرها هي كنصايب لي كاز كوانتيك ديال لي كوش دو فالونس ديالي. عندي NS1 والاس كتمثل بكاز وحده يكون فيها ان سول الكترون سيليباتير. الهيدروجين الثاني نفس الشيء. وعندي في الاكسجين لا كوش دو فالونس هي هذه لا كوش دو فالونس. دونك غادي نجي نمثلها. اس قلنا كتمثل بكاز وحده، الوغ كو بي كتمثل بثلاثه ديال لي كاز. عندي NS2 دونك 2 الكترون، الوغ كو الكا بي عندي فيها 4 1 2 3 4. ما كنعمرش كاز عاد كندوز الاخرى كنعمرهم بثلاثه، عاد كنرجع نعمر من الاول. عندي هذه هي 2S2 وهذه هي 2P4. NS2 غنمثلها بالغاز لليوم. دونك دابا درت تقريبا كاع لي زيتاب. عندي 3 ديال لي زاتوم باش غادي نجي نصايب لو موديل دو لويس. انا ما عارفش شنو هي لاطوم سونطرال. دونك هنايا كنشوف اللي عنده اكبر عدد ديال لي زيليكترون سيليباتير، هذيك هي لاطوم سونطرال ديالي. كما كتشوفوا الهيدروجين عنده واحد الالكترون سيليباتير، الهيدروجين الثاني نفس الشيء عنده الكترون سيليباتير واحد، الوغ كو الاكسجين عنده جوج ديال لي زيليكترون سيليباتير. هنا غادي نفهم ان لاطوم سونطرال ديالي هنايا هي الاكسجين. دونك لاطوم central et l'oxygène. هو l'atome central ديالي نكتبو بالاحمر اللي عنده 2 الكترون سيليباتير الاول والثاني. دونك هاد الالكترون سيليباتير غادي يفورمي لي واحد الرابطه مع هاد الالكترون الاولاني، والالكترون سيليباتير ديال الهيدروجين الثاني غيفورم لي رابطه مع الالكترون سيليباتير ديال الاكسجين الثاني. دونك اش حتى هو عنده ان سول الكترون سيليباتير، اش الثاني نفس الشيء اللي غيفورميو ليا واحد الرابطه بيناتهم. مورا ما كنسالي مع لي زيليكترون سيليباتير كندوز نشوف واش ما نسيت حتى حاجه من داكشي اللي صايبت قبل. كما كتشوف الهيدروجين عنده ان سول الكترون سيليباتير اللي هو هذا، الهيدروجين الثاني عنده ان سول الكترون سيليباتير اللي هو هذا، الاكسجين عنده جوج ديال لي زيليكترون سيليباتير، ها الاول ها الثاني. كما كتشوفوا الاكسجين باقي ليا فيه واحد جوج حاجات، هذه وهذه اللي كيتسموا دوبلي ليبر اولا دي بير الكترونيك اللي غادي نمثلهم. دونك ها الاولى وها الثانيه، وهكا نكون ساليت مع لو موديل دو لويس ديال لا موليكول دو. لا موليكول الثانيه اللي غادي نخدموا عليها ان شاء الله اللي هي لاسيد فلوغيدريك اللي هي هذه. اول ايطاب نفس الشيء بحال قبل. دونك عندي غنفكك هاد لا موليكول. دونك عندي 2 اتوم. لاطوم الاولى هي الهيدروجين، لاطوم الثانيه هي الفليور. ثاني ايطاب كنديرها هي كنكتب العدد الذري اولا لو نيميرو اتوميك ديال هاد لي زاتوم اللي انا فككت. اش عنده واحد والفليور عنده 9.
ثالث ايطاب قلت هي كندير لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال هاد لي زاتوم. دونك هادي عندها ان اس 1 والفلويون عنده ان اس 2 2 اس 2 2 بي 5. رابع حاجه قلت لكم كنكتبوا لي كاز كوانتيك، كنمثلوا لي كاز كوانتيك ديال هاد لي كونفيغوراسيون ديال لي كوش دو فالونس. هنايا في الفلويون عندي هذه هي لا كوش دو فالونس. دونك هنايا عندي اس كتمثل كاز وحده، دونك هذا عندي ان سول الكترون سيليباتير. هنايا لا كوش دو فالونس عندي الاس كتمثل كاز وحده، الوغ كو بي كتمثل 3 كاز. اليوم هنا عندي 2 اس 2 وعندي هنا 5 ديال لي الكترون، الاول الثاني الثالث الرابع والخامس. كما قلت لكم قبل في ليكزامبل قبل ما كنعمروش كل كاز عاد كنمشيو للاخرى كنعمروهم بثلاثه، عاد كنعاودو نعمرو من الاول عاوتاني. دونك هذه هي 2 اس 2 وهذه هي 2 بي 5. واليوم بيان سور غادي نمثلو اللي كيمثل ليا الان اس 2 الغاز غار. دونك دابا غادي نجي نصايب لو موديل دو لويس ديالي. هنايا عندي دوز اتومز كيف ما غادي نقلب انا شكون هي لاتوم سنترال، كما درت من هنا كما من هنا راه بحال. دونك عندي الفليور عنده الكترون سيليباتير واحد، وعندي هيدروجين عنده الكترون سيليباتير واحد اللي غيكونوا ليا بيناتهم عاوتاني واحد الرابطه. دونك ها هي الرابطه. وعاوتاني مورا ما كنسالي على لي الكترون سيليباتير كنرجع نشوف واش ما نسيت حتى شي حاجه. هنايا درت الالكترون سيليباتير هو هذا، الفليور حتى هو درت ليه الالكترون سيليباتير، ولكن باقي لي واحد 3 ديال لي دوبلي ليبر، ها الاولى وها الثانيه وها الثالثه، اولا 3 ديال لي بيغ الكترونيك اللي غادي نجي نمثلهم، ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه. وهذا هو الموديل دو لويس ديالي. دونك غنشوف ليكزامبل الثالث اللي اختاريت هو